بحر الإبداع. أيا بحر، أيا بحر، إني ألقي عليك شعرا فاسمع. أنظر إليك وأنت ملهم وأتمتع، فأنت تذكرني بالهيام للعلا فأخشى. حلم كبير أتأمله في الأفق ولا أشبع، ولك بسري أبوح وأتبرع. ويحك ويحك يا غيوم، لا تأتي حتى لا أفزع، فإن شاء الله من بحر النجاح سأتجرع. بقلمي أنا ليلى سامي، عطر الزمان.